الو، كيف؟ والله انت عارف، والله مما جينا مصر دي والله العظيم يا اخي انا لفيت بكراع كلب، بكراع كلب، والله ما لقينا شغل، ما في شغل عديل كده. يا اخي دي قصة صعبة. وساكن وين؟ ها؟ وساكن وين؟ ساكن في فيصل. فيصل والله ما اجر لنا شقة كده في فيصل. تدفع ايجار ده من وين؟ يا زول الايجار شنو؟ الايجار ما قلت لك المرة شغالة، المرة شغالة، المرة معلمة يا زول، شغالة وعندها مرتب، بتدفع لنا الايجار ده بس من المرتب بتاعها ده. يا زول ده كلام عجيب. وبتاكلوا من وين؟ يا زول، يا زول اكل علي الطلاق يا زول، اقول لك كلام، الاكل ده بالذات المرة طبعا ما بتجازف لنا الاكل، كل شيء من المرتب، امور واضحة شديد يا زول. يا زول ده كلام عجيب. طيب سجايرك ومواصلاتك ومصاريفك كده ده من وين؟ يا زول والله سجاير، مواصلات، مصاريف، تنباك، كل شيء من المرة. والله المرة ما شغالة، شغالة يا معلم. وانت يا اخوي قاعد ساي ما بتشارك بأي حاجة؟ يا زول والله اقول لك حاجة، ما انا براي، كلنا كده. شفت الرجال السودانيين ديل كلهم كده ده في مصر ما شغالين، قاعدين ساكت كده، شغالات النسوان بس، نسوان هذول بقى الرجال. الطلاق شفت انا وعثمان، عثمان صاحبك مرته والله راجل بس هي شغالة، هو نايم في البيت بس ياكل ويشرب وينوم، وخالد وكلهم الناس ديل، انا ذاتي والله باكل وبشرب وبنوم. النسوان ديل يا صاحبي في السودان نحن كنا بننفق عليهن يعني كنا نحن بنصرف عليهن بما انفقنا نحن. هاي الشغلة قلبت هنا في مصر، بقى هن بيصرفن علينا بما انفقن هن. هاي عشان كده كلنا بقينا في الهوا سوا، الرجال بقوا نسوان، والنسوان بقى الرجال. اها انتوا هناك عاملين شنو؟ والله عاملين نايمين، والله شغلة ما في، لا رجال ولا نسوان، قاعدين على التكاية بس. ما كلمناكم وريناكم قلنا لكم يا اخي تزوجوا المتعلمات، تزوجوا الشغالات، تزوجوا الموظفات، ما تجيبوا لكم الربات منزل سايق عدا. وانتوا كلمتكم، وانت بالذات انا كلمتك، لكن ما سمعت كلام، ما سمعت كلامي، وقعت امات عناقر ودناقر ديل. ربة منزل، جايب لي ربة منزل واحدة بس، مرة بس قاعدة في البيت تاكل وتشرب وتنوم. عرسوا الشغالات، كلمناكم اللي عندهم مرتبات، ما سمعتوا الكلام. والله يا اخوي المسألة ما مسألة تعليم يا اخي، القصة قصة حرب، الحرب ما عندها منطق، لكن الله فيه. والله يا اخوي ونعم بالله. انت عارف هسي مش الساعة عندكم في مصر 2؟ علي الطلاق نحن لا هسي ما فطرنا. الساعة كم؟ 2. 2؟ يا سجم خشمنا المرة دي أنا لا عملت الحلة ولا قطعت البصل، وزمان جاء مفترض أعمل الحلة والبصل، وأعمل الحلة البصل، يعني أجيب الحلة في البصل، مفترض يعني أجهز السلطة وأجهز الرز والمكرونة، زي المفترض الصينية دي تكون جاهزة بتاعت الغدا دي. والله لو قالت لي يا أخي نظف الغرف ديل ما نظفتهن. ليه أنا أعمل شنو؟ زمان جاء، زمان جاء المرة دي. ألو، ألو، محمد، مشيت وين؟ زول ده مشي وين يا جماعة؟ ألو، بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.